تبدا الحكاية كيف كل حكاية، خمسة ومراية وحنا في ايديها. تكبر البنية وتصير صبية ونور عشية يزين خديها. قالوا ناس بكرية طفلة أيام بنادم كل حفلة، حفلة تتعدى على غفلة وما يحسش بيها. وتكبر الحكاية كيف كل حكاية، خطوة وثنايا لازم تمشيها. وتقرا وتتمنى تقرب هالحنة العصفور الجنة اللي هنيها. قالوا ناس بكرية بنية في بنادم شمعة مضوية، شمعة تذوب شوية شوية وما يحسش بيها. أماني حاجتها بيك في موضوع. إن شاء الله خير. عاش تم. لاباس لاباس. نقول لك ما تقولش لي نقلت لك. واه اش بيها المرأة تحكي في حوايجها؟ ليه أمي هي تحكي normal، أما سيدي راجلي خنقها التلفزة. تقوي شوية يا هاجي. واه الله يبارك يا سيدي. ها ها هاني زدت التلفزة. ها السبا قمت مخر. ماني عملت على شكون باش يقيمني. واه يا هاجي يا أخي عامل بالعانية يا تورا يا فورة. والله عنده باش يطرشنا، السماح منها هالفرجة. اللي يسمع يقول أول مرة تتفرجوا عليه المسلسل، وانتم بالقليلة بالقليلة الحلقة هذه تفرجتوا عليها 500 مرة. تي حافظين الممثل اش باش يقول أكثر منه، تو كان يغلط والله يتصلحوا له. صار يسمعنا هو. اي عايشوشة باهيشي بحكم العشرة اللي بيناتكم يولي يسمعك راهو. أمان راهو يعاودوا فيه المسلسل ملي أنا مزيد مغرومة ب l'appel en absence، ومي عايشوشة تمشي دار خالتي نزيهة من غير عكاز، وبابا مازال بشعره، وامي عاد كي كانت ترنكوشة. أي زيدش بلا ضمار وخليتنا نسمعوا تو. اوه والله محلاها، بابا مازال بشعره، يا حسرة والله كان عندي شعر. عاد كان نرجعوا المسلسل القوة وين اللي هالمسلسل التو يستغلوا فيه الاشهار، معناه يقص لك عليه يعدي لك دريج ولا زوز publicité ويعاود يرجع لك المسلسل عادي جدا كأنه مسلسل خارج عام 2017. معناه والله صحة الرقعة في هالشان عمري ما ريت. قلت لكش هاو جابوا publicité باش يعدي لنا كل ياغورت المحنونة تعاوزني. واللمة ما تحلى كان بدنات. أنا كل شيء فهمته، كان هالشهر يفكوا في كعيبة ياغورت وقريب تطيح عليها روح، وهيك هي مكدسة في الحوانت وحتى حد ما يدور بيها. والله حلوة منك يا معجوز، يعطيك ربي فريجيدير بزوز فرادي تلقى فيها كان كعبة ياغورت أكاهو. يعطيهم سخطة من la publicité. ما في بالهمش أمي عايشوشة اللي في الحانوت مكدسين. يا أمي عايشوشة تعرف ندبر عليك دبارة باهية، تلعبي لك قفة كاملة باك الياغورت هذاك وبرا هزولهم الإذاعة، قولهم والله يا ريتكم تتعاركوا عليه، قلت هاو عندنا مكدس راهو في الدار اشبعوا بيه، يعني احنا في الدار قولهم قريب ندوشوا بيه، معناها مش قريب نعملوا شامبوان. على كيف عشان مدخلني انا هكا هو عيشوش حربيها ومن بعد قول شو مدخلني. يا حلومة بنتي تشهو بدي معرض العروسة في الشرقية، عايش قولك نمشيو نعملو دورة. معرض العروسة فاش قام مشي؟ واه شنو فاش قام؟ وقايت راهو باش نبداو ندورو وتبدا تلم في زهازك تيوجعناش نخلتو. اي والله نسيت لي مرض العروسة في حاجات للعروسة اللي هي انا ان شاء الله كان كتب. على قديه اشهار معرض العروسة هذا عمره ما كان يعنيني. هاي قلت تو مشيو نهار السبت هذا. اي مشيت معاك، انا السبت هذا فاضية، هو حتى اللي قبله واللي قبله ديما فاضية راه. اوه شبيك يا بنيتي، نكلمك كلمة تجاوبني 10. باهي مالا السبت هذا يهزنا بوك ان شاء الله بعد الفطور. هكا معناه انا اللي باش نهز والمشي كله يقف عليا انا وعلى كرهبتي، وانا اخر واحد تسالوه فاضي ولا ماكش فاضي. لا ما تعرفوش عليه، الهادي عنده ما يعمل، عنده بلاصة ما يشيلها، لا ديما الهادي موجود. بالله ايش عندك تعمل؟ ما هو يا ماشي للقهوة يا ماشي لصحابك يا تعمل في دوره، وهذوما الكل تنجم تاجلها. انت هذا اللي يعجبك في راجل retraité ديما فاضي. ايش معناتها ماشيين للمعرض وباش تخليوني مبومه وحدي في هالدار؟ امي ماك تعرف انت المعرض كله دوران وما تربح منه كانوا جهة الساقين. اما لا الوهم شنو كي هو يوجع الساقين؟ والله تقدر انت حاجة لازمه وبرا. هاي اش قلت هادي عاد؟ اي ريت محلاك تقولي اش قلت عاد هادي، هكا نولي نفهمك نوصلكم. اما راني على شرط واحد، راهو باش تدخل معاكم للمعرض لا سبيل اليه، نوصلكم قدام الباب انتم تتسرسبوا وانا نمشي على روحي. راني الدوران نتاعكم واللبه في المعرض انا راني ما نجمهاش، ما عنديش وساعة البال للشيء هذاك. ووقت اللي تجيو مروحين كلموني، نجيكم قدام الباب المعرض في الوقت اللي تفاهمنا فيه بالضبط. واسمع ما تكلمونيش مع المغرب، راهو لا سبيل اليه باش نجيكم في المغرب، راه عندي صلاة ونصلي على روحي. باش نبداو متفاهمين. باهي يا هادي باهي، كيما نتحركوا كان بيك احكم بحكامك. شفت ما هو حلومه كي نقول لك يا حلومه اعمل permis، يا حلومه في وقتنا توا ال permis مهم، راسك الصحيح، ما فهمتش نعمل فيه. همي ماني قلت لك نخاف من السوقان، انا ما نجمش يا خويا، كي نتخيل روحي نسوق في كياس نترعد déjà. كي منعت من الحفر اللي في الكياس يصدموا عليك وحوش الطريق، التاكسي الجماعي يطير تيران هذاك، l'Isuzu عاد وتبدا كاتب لك من قدام كحلوشه، ومن تالي يحط لك صلي على النبي، déjà شاريلك مشكلة. هو déjà انت كتبدا وراه تراك صلي على النبي تحسه يتشحر عليك. راهو اسمع، راهو السياقه في تونس جحيم. اسمع بنتي، اخر حاجة تخمم فيها هي ال permis، نصيحة من عند بوك. اما لا خلينا تحت رحمه بوك خير هكا. عاد تحت رحمه بابا خير من تحت التراب، من جرة اللي ما عندهمش رحمه. ويا بنيتي سبق الخير راك عروسه. والله اللطف بنيتي حلومه، طرف فينا في كلامك ما تكسبوش. ايوا رد بالك تبدا تجلطم هكا قدام جماعتك وهما ناس بلديه وعندهم كل شيء بالفيانكا. انت زاده تلهب بنيتك شوية ونجر منها اللي يتنجر. هيا حلومه ضرب عندك هكا، في عوض ما تتعلم السياقه هكا باش تتعلم شوية كلام بلدي شوية فيانا. هاني نسمع اللي ما يدري يقول سبول. اي هاو رجع مسلسليكم، انا شد بيتي خير يظهر لي. بلا بنيتي شد بيت على خير. تشكرات بابا جي. تتعلم في الكلام التركي، تي كان تعلمت الكلام التونسي خير، على القليلة شوية كلام حلو مش تجلطي. بربي شبيكم يا عليا، وين ترى فيه الكلام الحلو عند التوانسة؟ تراه وريني كلامنا شيح ليح والزايد ما فيهش، وكان فما كلمة زايدة راهي تجلطيمه. شوف مثلا السوري بين الكلمة والكلمة تسمع دخيل عيونك، تقبرني، يسلموا. ما نحكيوش عاد على المصاروة، ما قدهم حد في البلا بلا بلا، بين الكلمة وكلمة تسمع يا حبيبي يا روحي يا قلبي إن شاء الله حتى العطاء. وكانك على تراك يذوكم عاد الرومانسية والفيانة، وحتى كي سبوا سبينهم فينو. شو هو والله راهو كلام حلومة صحيح. احنا في تونس يبدا الواحد هكا لسانه حلو وفينو شوية يردوه سكبان ورهدين، شو كيفاش يضرب في اللغة، شو كيفاش يتجعون. اوه ما نحكيوش عاد على اللي جايبها صريح ويبلط الكلمة كيكة من غير ما يدورها 1000 مرة في فمه ومن غير حتى ما سألوها على رايه. ايه ولا اللي يبدا عاد... خليتوناش نسمعوا توا وانتم تسيبتوا بسم الله. لا قعدت ولا مشات رقدت. عايشة هي اللي نتهنى بها. الشيح يا حلومة يا ربي ما فهمت كيف ينحيوهم لي الفلوس هكاك. يكون عنده واحد بونوس تضرب على روحك تلقى روحك zéro ملي، حتى كي جيت نحكي بيهم في الهم عزاء. مهند، مهند، صباح خير. واه مهند، تي وينو هذا الوزة؟ oui، هاني هوني، je suis là-bas يا وجه اللبة. اوه، بسم الله، ديما بطلايعك. صباح خير. صار انت يا سمرة، ايش بي صوتك ولا كل قرد نسخيلك نادر يا بنتي؟ واه، مازال خشينا، زعما خاطرني ناقصة نوم. يا بركة، ماكش نانسي عجرم باش تولي لي خايفة لحبالك الصوتية، يا عندك شريطة في قرجومتك. ننسي عجرم هكا، ننسي محليها خارجة من فمك. في تحكي لي على أم كلثوم، ميادة الحناوي، عجرم. هيا قل لي حلومة شو نمدلك وانت تورور بكلك البومزين، ما يسكتك شي يا ابو قلب. باهي باهي، تكارت 10,000. اه ها بزارك ولا وفيه، وارجع لي من بعد حل. ليه عاد، انا حشي توا، اوه ما الزهر عاد. اسمعني، كان حاجتك بيهم اكيد انا بعض لك دينارين على رحمة الوالدين، واحد يعمل شوية خير على باهي. الصبيح. هاو تليفوني، صب لي امان مادام انا جبت قهوة من الكافتير اللي هوني، خاطر عينيا ça y est باش تتسكر. ما عينيك باش يتسكر وفمك ما حبش يتسكر، شتاك الضو ويخليهم لها consommé اكثر من الفريقو متاع الماء يا ابو قلب. ليه جنبي هذا خير. هذه حلوة. نحط هذه ولا هذه؟ يا خسارة، هذه جيت فيها محلاني، اما ال PC ما بينش باش نظهر لي انا في الخدمة. اي خليني نكتب عليها bonjour. صباح خير صفاء. صباح خير مدام ايناس. قلت الحلومة ما تجي بكري؟ اي، قلت لها راهو مدام ايناس باش تحكي معنا على ال mission تاع ال centre. باهي، كي تجي اخذوا عليا لل bureau. OK. بهنيت، ça y est صبيت لي. اي، جوك باهي، امورك في الشنقر وانكر. بر ربي يفتحها في وجهك ان شاء الله، يا هاولا الفين. خلي يا بنتي دايلي داود خير يزي في البركة. هايشك بونيد، والله مكبر قلبك. ايا برا، ربي يفتحها في وجهك مال. كونش دبوزت غاز ترشك في وجهي يا أبو اوه اللطف يا ربي، ليه يفتح في وجهك باب الرزق من جميع انواعه. هي ذي باهي، malgré نعرف انت دعوتك ما تفوتش السقف، اما ذي تنجح ما يسالش، ذي دعوة باهية. هاكا حلومة، شكون القطوسة اللي حطيتها fond d'écran هذيك؟ اختك؟ اختي اني. تي اللي حطيتها fond d'écran شنيا انا؟ ياك ما شاء الله تبارك الله، وجهها ابيض مدور وعينيها مفنجنة، يذيك العينيه يتشعلوا، يا شباب تبارك الله عليها. اوه يعطيك يا مهند، من تجيب فيه الكلام ربي. اولا انا ما عنديش اخت، ثانيا هذيك انا يا راس اللحم. نسمع يا سيدي، سبحان الله مغير الاحوال، تو ذيك انت؟ مو تصويره بالسناب هذيك علاش عينيا يلقوا مش يتشعلوا كما تقول انت. والله الحق نتاع ربي نعرف سنوب دوغ، اما ذي السناب نتاعك انت ما نعرفوش. انتو كالي باش يعرس بيك لازم يعرس بيك بالسناب ولا يسيب عليه بيع مقطع. تي. يا سمرة نتاع السناب. صباح الخير حلوم. Bonjour. في وينك البارح في الليل ماكش connectée؟ مانيش connectée خاطر ما خطرليش، وكانك على وين في الدار. يا اخي شبيك فايده ولا كيفي؟ يا اخي فما حاجه؟ وشنو هكا ال statut اللي هبطته الصباح؟ لا تهتم بمن لا يسأل عنك وغادر بصمت وكالفازات. ايه شنو؟ ما فهمتش يعني السؤال. اسمعني حلومه، انا راهو فماش حاجه تطير لي كيفي قد بنيه تنشر صابونها على الفيسبوك، الرويق هذا ما نحبوش. Ah bon، وعلى اساس انا يهمني برشا شنو يطير لك كيفك وشنو اللي لا، وثاني حاجه. يا اخي مازال فيها ثاني؟ هيا كي ولا الكلام هكا هيا نستو. ما نصدقش نحلم اما. Bonjour حلومة. اي يا فيسع، ايناس تستنى فينا باش تحكي معانا، قالت لي دوب ما تجي حلومة يجي انت وياها للبيرو، خلي نمشيو قبل ما تبدا تقلب علينا في وجهها وتسمي لي في بدني كما قال المصري. الو حلومة، تسمع فيا ولا شبيك؟ بسم الله. نحب نبكي يا صفي، نحب نبكي. Oui سمر، ça va؟ انا تو كي خرجت من الخدمه في الدار، انتي حاب نجي بحذاك خاطر في دار مريومه. باهي باهي، très bien، مالا هاني جاي. لا عاد الحد هكا ويزي حلومة عايش اختي، قديش باش تصبر انتي والوقتاش باش تعدي؟ تي والواه على شنو بربي؟ من نهار اللي عرفته وانتي من صدمه لصدمه يا وخيتي. اشنو يا خساين روحو، وانتي علاش مضيعة حياتك؟ تحبو؟ اش فيه ما يتحب؟ اعطينا حاجة بركة تتحب فيه واحنا معاه. لا يعرف يتصرف، لا يعرف يحب، لا يعرف يخرج، لا يعرف يحاوس بيك، لا يهزك، لا يجيبك، تي même pas يكلمك في التليفون ولا يسأل عليك. ما تيخر همه، مريضة ولا لاباس، عندك مشكلة ولا لا. juste فهمني شنو ناوية معاه. كان juste un passe-temps ما كريبحة منها هالحكاية حتى شيء، و normalement vous êtes fiancés، اما تصرفاته ابعد ما يكون على des fiancés. وكان juste ناوية تعرس بيه هكاكا juste pour changer ton statut من célibataire ل marié، اسأل روحك une seule question: نجم تعيش في دار واحدة بعيدة على داركم وأهلك وناسك مع une personne كيما هكا؟ ياسر برجولية، ياسر مش responsable، وياسر متهاون وبارد. تي شنية هالعيشة معاه؟ وفوق من هذا الكل ما يحبكش. حلومة صدقني je sais très très bien اللي كلامي وجعك وحسيت un sentiment خايب على الاخر، اما crois-moi مش اخيب من انك تكمل حياتك مع انسان كيما هكا. راه كلامكم الكل صحيح ونعرفه، اما هو راهو ما فماش اما. يزي حلومة يزي. قصة حلومة، نحيه من حياتك، طفي عليك الكازي. بين اصحابه حسب روحه ما يعرفكش و même pas غار عليك، يبعث لك message و c'est même pas lui اللي كتبه. كي نهار اللي هدالك cadeau طلع غاط في نهار عيد ميلادك، ولا عاد اختار اكثر الوان انت تكرهها. والله اعلم عاد قصدها الحكاية ولا لا، كيف الحالتين خايبة ياسر. اما خلي عادة كان نهار المولد عاد انا نعرف les fiancés يبداو يجيبوا يكركروا والكلام المعسول والدنيا، وهما هكا هكا وين نحطك يطبق الورد، وهو مد وجهه الكلام ولا سلام، وخلي عادك يتكلم. تي قالها راني ما ناكلش العصيده، تي ما خسرش يهز الصحفه، تي ان شاء الله حتى يصبها على راسه. وما غير ما نفكرك عاد قداش من مرة استنيته في القهاوي وهو سيسيتو ناسي ال rendez-vous، وقداش من مرة ما هزش عليك التليفون، وخلي واسكت على أمه حملتك بالسيف. وخلي عادة اكل مصفارة لوزتك يناس واختها الاخرى الخشم في السماء ومش معبرتك جملة درش تسخاي بروحها. نجم تجاوبنا مان علاش متحملة هذا كل انتيا؟ حلومة يا حلومة، حلومة هيجي عايش بنتي باش تتعشاي. ما عاد عيني بعشاء. Je veux des enfants, tout de suite, je veux un mariage, et vite. الو oui صافي. oui حلومة ça va؟ صافي ادخل direct في الموضوع بربي. عليه يا اخي راقده. جي بربي قلت لك ادخل في الموضوع. باهي باهي اسمعني، غدوه نتقابلوا نمشيو مع بعضنا لل centre. انا centre وين يا بنتي وكيفاه؟ واه يا بنتي ال centre اللي باش نصوروا فيه العرايس. جاب ربي ايناس صباح كامل نفخت لنا به روسنا وانتي ناسيه جملة. وعليا صار غدوه هو نسيت جملة انا. ويا ربي تعرف حالتي النفسية تعبه والله، مش متاع باش تشوف عرايس بالكل. وتكمل حكاية كيف كل حكاية، منامة وغناية تستنى فيها، منامة محلاها ممكن تنساها وممكن كتراها تتخبى عليها. قالوا ناس بكرية صبية طول عمره بنادم في ثنية، سير به الفين حبة هي.